اهلا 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 الزوينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هادي، اليوم غادي نشارك معكم واحد المنتجات البنات اقل من 30 درهم، اقل من 30 درهم. لا عقلتو، انا سبقت درت فيديوهات على منتجات باقل من 50 درهم ولا ما كيتجاوزوش 50 درهم. دابا غادي نديرو منتجات يا البنات باقل من 30 درهم، 30 درهم يا البنات. لا غلا الا مسكين، ما عمر كانوا الفلوس يعني سبب باش اننا ما نعتنيوش براسنا. بطبيعة الحال كاينين منتجات مغلى وكذلك كاين منتجات رخاص ومنتجات لي efficaces. انا حاولت هنا نجمع لكم انطلاقا من اللي عندي، حاولت نجمع لكم واحد المنتجات اللي غادي ينفعوكم يا البنات، وثمنهم يعني مزيان، ثمنهم مناسب مناسب. فالله يحسن الاحوال، احنا عارفين ان يعني كنعيشوا في اوقات صعبة شويه، ولكن البنات كما قلت لكم هادشي ما كيمنعش اننا ما نتهلاوش في راسنا بطبيعة الحال. فنبداو باول منتج. هنا عندي كريم ديال اليدين ولا كريم ديال ال corps، هاد هيدرما. هادي البنات راها والله حتى ماركة زويونه. هادي انا كنت خديتها غير بالصدفه، كنت باغا غير نجرب الحليب ديالهم. هذا كاين هاد الزرق وكاين واحد عاوتاني وقيله بسميتو باللوز، وقيله باللوز وبال vitamine E، وقيله باللوز وبال vitamine E. هذا حتى هو وقيله فيه ال vitamine E. هذا البنات راه زوين، وهذه راه غير قرعه صغيره، انا كنت باغا ناخذ الكبيرة، الساعة قالت لي ماما خذي غير الصغيرة تتجربيها. البنات واعر واعر وزوين وريحته زوينة وفيه ما يدار البنات. هانتوما راه فيه 120 ml وزوين. هذا البنات كيستعملوه وقيله البنات اللي في الصحراء اكثر. هذا انا ما لقيتوش الصراحه، ما كنلقاش عند مول المكياج ولا هذا، خصني ضروري يعني نشوف مرجان ولا كارفور. بالحق غير مرجان، كارفور ما لقيتوش فيه. هذا البنات زوين. بالنسبة للثمن البنات، هذا فاش كنت خديتو 10 دراهم، هذا 10 دراهم وزوينه البنات وكيرطب وفيه واحد الرويحه زوينة يا البنات، زوينة زوينة ديال les bébés، وكتبقاو دغيا كتشربوا la peau. غير هو نصيحة الوجه لا، غير le corps من الاحسن، الرجيلات، اليدين، ركابي. حنا عارفين يعني مع الصلاة وهذه ركابينا حتى هما يعني كيكحالو، ضروري الترطيب. فهذا البنات كما قلت لكم الوجه لا، غير الجسم فقط. والثمن ديالو زوين 10 دراهم كما قلت لكم. غير هذه راها غير صغيره، كاين ما كبر يعني تقريبا دايرة شي 20 درهم بحال هكاك، ولكن غير هذه البنات راها زوينة وكدي حتى هي مده طويله. ثاني حاجة اللي بغيت نشاركها معكم هي هاد déodorant، هاد مادموزيل. هاد البنات راه كنت كنستعملها انا واختي مشحال هادي، ولحد الان البنات باقين كناخذوها، غير هو ما كنستعملوهاش يعني كمزيل العرق 100%، يعني كنديروها تحت الابط ديالنا. بالعكس البنات هذه كنديروها غير فوق الحوايج، كتخلي الريحة زوينة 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 بزاف. هذا البنات 20 درهم، تقدروا تلقاو في شي بلايص اخرين كيبيعوهم ب 25 درهم، ولكن راها غير 20 درهم. هذه البنات زوينة وفيها واحد الريحة يا سلام، ريحه فنه فنه البنات اللي كتشتش بحال هكا، ريحتها زوينة وريحتها كتبقى في الحوايج. بطبيعة الحال ما كنديروهاش حنايا يعني تحت الابط ديالنا، وهذا كنديروها يعني غير من فوق الحوايج، وفي نفس الوقت البنات كتبقى الريحة ديالها مده طويلة. هذا البنات كما قلت لكم 20 درهم، تقدروا تلقاو 25 درهم، ولكن راه غير 20 درهم وحتى هي ريحتها زوينة. يعني بالنسبة للبنات اللي مبليين بالعطور بحالي، هادو راهم زوينة البنات. ها كاينه هادي عاوتاني، هادي حتى هي كتخديتها غير صدفه، هادي ديال Evidence. هادو كيداروا وقيله ب 15 درهم ولا وقيله 10 دراهم، انا واحد السيدة حسبها ليا ب 10 دراهم. هذا البنات فيها واحد شوية الريحة ديال Evidence ديال Yves Rocher، البنات اللي شامين Evidence ديال Yves Rocher. هذا البنات 10 دراهم لا كاع لا لقيتوها زايدة 15 درهم، وزوينه كذلك البنات للحويجات. هذه ديريها للحوايج، فوق الحوايج، ماشي تحت الابط ديالك. نعاود نقول لكم راه واخا كيكتبوا عليهم déodorant، ولكن لا ما ديروهمش في دوك المناطق، راهم كيبقاو خطيرين الصراحه. هذه 10 دراهم البنات، ريحتها زوينة وحتى هي كتخلي واحد الريحة كيبقاو لاصقين في الحوايج. عندنا عاوتاني هاد ال gel douche هذا البنات، le petit Versailles ديال la vanille. هذا البنات خديته ب20 درهم. هذا البنات زوين وكيخلي واحد النسبة ديال الترطيب في البشرة ديالك، ما كينشفهاش، ماشي بحال الصابون. لا عقلتو انا راه دائما في الفيديو الاخرين ديال المنتجات اللي كنت كنشارك معكم كنت كنستعمل Dove، ولكن البنات هذا حتى هو عجبني الصراحه، زويون وال texture ديالو زوينة كريميه وفيها هذيك la vanille، خطير خطير خطير. 20 درهم البنات، زوين. كاين واقيلا في الخوخ، كاين عاوتاني واقيلا في الخزامه، ما عرفتش البنات اللي مجربين شي حاجة اخرى. بغيت انا نبدل هاد la vanille، ناخذ شي حاجة اخرى. تشاركوا معايا شنو يعني ال Petit Marseillais اللي كتخدموا به اكثر واللي كيعجبكم الريحة ديالو. واهم حاجة هذا البنات كتبقى واحد النسمه زوينة في ال corps ديالك، كيبقى واحد الريحة زوينة زوينة واخا كتخرجي من الدوش. المنتج التالي اللي بغيت نشارك معكم هو هاد الشامبوان هذا ديال Elseve. هذا البنات يلا خديتو، راه تقريبا ضربت فيه النص بحال هكاك، باقي ما تشاركش معكم النتيجة النهائية واش يصلاح ولا ما يصلاحش. بالنسبة للتجربه ديالي هذا غنديروا عليه فيديو مفصل ان شاء الله. هذا ديال Pro-Kératine وزيت الحبة السوداء كيف ما كتشوفوا. هذا راه في l'emballage ديالو بحال ديال Dream Long، وراه يعني تقريبا تابع la gamme ديال Dream Long، ولكن هذا راه كان ديال الكيراتين، عقلتوا عليه، كان l'emballage ديالو كحل. دابا بدلوا ليه l'emballage ديالو، ردوه ليه بحال هكا. هذا البنات حاليا انا كنستعملو حتى كما قلت لكم تسالو، غادي نقول لكم يعني التجربة كاملة مكموله بلا ما نزيدو نطولوا هاد la vidéo اكثر. هذا البنات كنت خديته ب 30 درهم، 30 درهم البنات مع مالين الماكياج، 30 درهم. ها هو يعني راه فيه ما يدار حتى هو، تبارك الله راه فيه 400 ml، راه تغسليه وتعاودي به. هذا البنات حتى هو الريحة زوينه، كيخليها ريحه زوينة الصراحه. ما نهضروش عليه دابا اكثر حتى نخليوه في فيديو بوحدو ان شاء الله. ثالث ولا رابع ولا مبقيتش عاقلة على الحساب، هاد ماء الورد هذا البنات ديال Maxi Bio، ها هو زوين هذا البنات وفيه ريحه زوينة صراحه. هذا كانت خداتو ماما وعجبها، لقات فيه ريحه زوينة وكتشوف يعني انا كتخدم به الوصفات اكثر، فحتى انا قلت علاش لا ما ناخذوش. هذا البنات زوين، كاينين عند العطاره كيبيعوا ماء الورد، ولكن هذا البنات عجبني الصراحه. هاد Maxi Bio déjà عندي الزيت ديال الورد ديالهم وحتى ماء الورد ديالهم زوين. بالنسبة للثمن 20 درهم من ال parapharmacie، 20 درهم البنات، زوين الصراحة وكيخلي الريحة زوينه. وكما كتعرفوا راه مطهر وقدروا تستعملوه ك toner. انا دائما في الوصفات ديالي كندخلو وها غير رشيشه ولا حتى ملي نسالي الماسك ولا شي حاجة درتها في وجهي عادة باش كنرشو، فراه رائع رائع البنات. ماء الورد ما يخطاكمش، حاولوا يا البنات ما يخطاكمش، راه زوين زوين بزاف، خصوصا الا درتيه في الثلاجة وعاود رشيتيه على وجهك، رائع رائع جدا. المنتج الاخر اللي بغيت نشاركو معكم هو هاد مسك الطهارة. هذا هو انا قريب يسالي. هذا البنات ديال هاد ابراج العود. هادو راه كاينين بزاف البنات، راه ما كاينش غير ابراج العود، ولكن هذا البنات اللي عجبني ديال ابراج العود. هذا البنات كتخديشو ب 25 درهم، 25 درهم. دابا صافي راهم ولاو معروفين، راه يقدروا تلقاوهم غير ب 20 درهم. الرويحه ديالو زوينة يا البنات، هانتوما راه باقي فيه غير شويه، خصني نعاود ناخذو. كديري يعني ورا وديناتك، في العنق ديالك، كيخلي الريحة فواحه وزوينه يا البنات. بالنسبة للوصف الريحة ديالو ريحه النقا، يعني راه ما فيهش شي ريحه spéciale، ولكن ريحه النقاوه، كتشمي ريحه زوينة بحال ديال les bébés. بالنسبة للثمن كنت لكم 25 درهم، تقدروا تلقاوه نقص، ولكن البنات راه affaire زوينة الصراحه، هذا راه رائع. بالنسبة لمنتج اخر اللي بغيت نشاركو معاكم هو هاد Sensodyne، معجون الاسنان. حنا عارفين السنينات راه واحد الحاجة مهمة اننا نعتنيو بهم، راه واخا تكوني يعني مهليه في راسك ويعني لابسه مزيان والبارفان ديال اشنو، ولكن الا كانوا سنانك والفم ديالك حالته، راه البنات راه بحال كتكبي الماء على الرمله. هاد Sensodyne هذا البنات راه كنستعملو انا واختي وماما من شحال هادي وزوين. بالنسبة للثمن 30 درهم، زوين زوين البنات، مطهر للثه ومطهر للفم، خطير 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 يا البنات. ننصحكم انكم تاخذوه، مطهر وزوين زوين وطبي، منتج طبي، ماشي يعني شي حاجة تخافوا منها ولا شي حاجة. زوينة البنات. بالنسبة للبنات اللي عندهم مشاكل للثه واللي مثلا اللي دفلوش في اللافابو كيلقاو الدم، وهذا البنات رائع رائع رائع. بالنسبة لمنتج اخر هو هاد Labello، هذا مرطب. عارفين ان الترطيب ديال الشفايف ضروري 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 يا البنات، حنا مقبلين على البرد، راه ضروري البنات. راه والله لا ما رطبتي الفم ديالك حتى غتعاني غتعاني يا البنات. هادشي علاش عاودت خديت هاد Labello هذا، خديت هاد المرة هذا ب strawberry sunshine، ب strawberry shine. هانتوما كما كتشوفوا اللون ديالو خفيف وزوين. بالنسبة للثمن خديتو ب 30 درهم من مرجان. هذا البنات راه دايرة عليه فيديو مفصل مفصل، راه غطلع لكم الفوق على هاد Labello هذا. حقاش فيه بزاف البنات ديال المنتجات اللي يعني كيقلدوا هذا، من الاحسن تاخذوا l'original. L'original راه مختلف على داك اللي كيتباع عند مول المكياج. هذا البنات زوين، 30 درهم، فيه الزراق وفيه الوان بزاف. الزرق يعني ما فيه لا لون لا والو، لكن هذا البنات ضروري كيخلي لك واحد اللوين زوين. بالنسبة للبنات، الاخر منتج اللي غنشارك معكم هي هاد المخمريه ديال الابراج العود، حتى هي راه فيها الريحة قريبه شوية لهاد المسك الطهاره. هذا البنات يعني غادي تستعمليها للترطيب، هي راه بحال الفازلين. بلاتي نحلها لكم، ها هي الشكل ديالها من الداخل. البنات like like يا البنات، ضروري ضروري باش تعاونوني نحط لكم فيديوهات كثر. ها هي البنات كما كتشوفوها، راها غير تقريبا غير فازلين. الا جيتي تشوفي راه غتلقايها غير هي فازلين. يعني ديريها، تقدري ديريها للحماك، ديريها رجيلاتك، ديريها ليديداتك. الحاجة اللي زوينة فيها هي هذيك الريحة البنات، فيها واحد الريحة خفيفة كيف ما قلت لكم بحال هاد المسك ديال ابراج العود. هذه البنات كتخديتها بوحدها ب 15 درهم. زوينة البنات، حتى هي كتخلي رويحه زوينة وثمنها مناسب، يعني ماشي ثمنها غالي. البنات وصلت للنهاية ديال la vidéo. نتمنى ان هاد المنتجات البنات راهم منتجات زويونين، ويعني راهم اقتصاديين وزوينين في الثمن. بالنسبة للبنات اللي بغات تبدا يعني تشري منتجات تعتني براسها، هادو البنات منتجات زويونين زويونين، استعملوهم كبار، استعملوهم مراهقات، زوينين زوينين بزاف واقتصاديين و efficaces. راه بطبيعة الحال راكم عارفيني انني كنشارك معكم غير اللي يعني كنجربو واللي كنشوف انه يعني مناسب، بلا ما نبقاو نخسروا في فلوس المنتجات اللي ما كنستعملوهمش اصلا. فالبنات وصلت النهاية ديال la vidéo، نتمنى يكون عجبكم. الا بغيتو جزء اخر ان شاء الله قولوا لي في les commentaires نشاركوا معكم، علاش لا. وما تنساوش تخليو لي تعليقاتكم وارائكم ولا شي اقتراح نديروه في القناه، علاش لا. ونتلاقاو في la vidéo الجاي. السلام عليكم.